السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلبة وطلبات الشهادة الإعدادية، أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة. معاكم مستر طالب من قناة إيزي إنجليزي. النهاردة إن شاء الله نبتدي مع آخر جزء إن شاء الله من شابتر 6 في قصة بلاك بيوتي وبارت 2 إن شاء الله. الجزئية طبعا اللي فاتت قبل بس أما نرجع تاني ويعني ونتكلم بشكل سريع في شابتر 6 بارت 2. نبدأ بس كده نراجع آخر حتى جزئية من بارت 1 زي ما احنا اتعودنا. آخر جزئية احنا وقفنا فيها إن بلاك بيوتي طبعا بعد مرض مستر جيري اضطر طبعا إنه هيروح يعمل للسيدة فولر، فبالتالي هو هيبيع بلاك بيوتي. وفعلا بلاك بيوتي اتباع لشخص اسمه سكينر اللي قدامنا ده في الصورة. وإحنا إن شاء الله النهاردة هنبدأ مع Part 2 My Final Home Chapter 6. طيب نبدأ كده بشكل مباشر إن شاء الله مع التكست. One day we waited outside a station. في يوم من الأيام انتظرنا خارج محطة قطار أو محطة عموما for a train، يعني محطة قطار to arrive إلى أن يصل قطار معين. A family of four، أسرة مكونة من أربعة asked Skinner، طلبت من Skinner to take them home with all their luggage، إنه ياخدهم إلى البيت بتاعهم بكل الأمتعة بتاعتهم. أمتعة طبعا ما بتتجمعش، هي كلمة uncountable noun، ومعناها طبعا أمتعة يعني لو أنا حابب أشرحها يعني شنط، هي جمعها أصلا أو هي كلها على بعضها suitcases، فبالتالي إحنا ما بنجمعش luggage ونقول luggages، هي uncountable noun. Anyway, the daughter peered at me and said، البنت اللي مع الأسرة دي حدقت النظر فيا وقالت I don't think this poor horse can carry us and all our bags. أنا أعتقد إن الحصان المسكين ده مش هيقدر يشيلنا كلنا بشنطنا. He looks very weak. شكله يعني ضعفان جدا. He'll be fine, cried Skinner. هيكون جيد ما تقلقيش. صارخ فيها كده أو زي ما احنا بنقول يعني بيزعق وهو بيقولها، يعني ما تقلقيش ده حصان مية مية. Don't worry about him. ما تقلقيش عليه. I tried to pull the carriage as fast as I could. حاولت إن أنا أجر العربة على قد ما أقدر بالسرعة الكافية. But I was weak because I was given no breakfast. أنا كنت ضعيف جدا لأني ما أخدتش فطار، ما فطرش أصلا. I wanted to go quickly but when we started to climb a hill، كنت حابب أمشي بسرعة، ولكن أول ما بدأنا نتسلق، طبعا مش نتسلق بمعنى نتسلق ولكن يعني مطلع، هيل أصلا معناها تل، فبدأوا ياخدوا مطلع تل. طبعا الأرض ممهدة وكل حاجة بس بدأوا ياخدوا المطلع، فطبعا هو ضعيف في الفترة دي ما فطرش. I knew that I did not have enough energy. أنا كنت عارف إني ما عنديش طاقة كافية. I thought that I could not breathe and suddenly fell onto the ground. أنا اعتقدت إني أنا مش هكون قادر أتنفس. I couldn't أو I could not breathe، إن أنا مش هكون قادر إن أنا أتنفس. and suddenly وفجأة فعلا fell onto the ground، سقطت على الأرض. I could not move and I was sure that I was going to die. أنا ما كنتش قادر أتحرك وكنت متأكد إن أنا هموت. After some time، بعد وقت، someone gave me water and شخص اداني مية. ونستكمل مع بعض. I slowly stood up. ببطء ابتديت أقف. I was taken inside and given some food. طبعا حد دخله في الاسطبل وبدأ يديله بعض الطعام. A vet، طبيب بيطري، came to look at me، جه عشان يلقي نظرة يتفحص يكشف عليا. and told Skinner that I needed good food and rest، وقال لسكينر إن أنا محتاج طعام جيد وراحة. But Skinner said that I was not good if I couldn't work. لكن كان جواب سكينر إن أنا مش هكون جيد بالنسبة له لو أنا مش هشتغل، يعني مش هيصرف على حصان ما بيشتغلش. He decided to sell me، قرر إن هو يبيعني. When I was well enough to travel، لما كنت قادر على إن أنا أسافر. I was taken to another market، اتخذت إلى سوق آخر for horses outside London، خارج لندن، لسوق آخر لبيع الخيول خارج لندن. Once again، مرة أخرى، I was with horses of all ages and sizes. أنا كنت مع الحصينة ذات الأعمار المختلفة والأحجام المختلفة. This time I was put with the horses that were old or ill-looking. في المرة دي بقى أنا اتحطيت مع الحصينة ذات المظهر الكبير في السن
ومظهر المرض looking اللي بيبدو عليها المرض. I did not think anyone would want to buy me now. أنا كنت معتقد إن محدش طبعا هيجي يشتريني دلوقتي. The people who looked at me were also الناس اللي جت تبص عليا كمان. تمام، نستكمل مع بعض ونشوف الناس اللي جت تلقي عليه نظرة. Very poor and wanted to buy a horse for as little money as possible. ناس فقيرة جدا وعايزة تشتري حصان يعني يكفيها زي ما بنقول. However, not all of them أو not all of the men I'm sorry were poor. على الرغم من ذلك إني ما كانش كل الناس اللي تيجي تتفحصني فقراء. An old farmer فلاح أو مزارع كبير في السن with a kind face I'm sorry بوجه زي ما احنا بنقول طيب عطوف and his grandson وحفيده stopped to look at me. توقفوا وبدأوا ينظروا إلي. This one looks kind and intelligent. ده شكله كده طيب وذكي. said the boy الولد اللي كان بيقول اللي هو الحفيد يعني. Can we buy him؟ نشتريه، نقدر نشتريه. He's old said the farmer. المزارع قال له ده كبير في السن. I'm sure he used to be a good horse. أنا متأكد إن هو اعتاد إنه كان حصان جيد. But there's not much he can do now. لكن مش هيقدر يخدمنا دلوقتي كتير. He's not as old as he looks. هو ليس كبير في السن كما يبدو. said the man who took me to the market. طبعا الراجل اللي بيبيع عايز يحلل بضاعته فبيقول له هو مش كبير زي ما هو باين عليه، لا ده يقدر يشتغل لسه يقدر يشتغل. He was used for driving taxis and became ill. هو كان بيستخدم في عربات الأجرة ومرض. With a little rest مع شوية راحة he will be a good horse again. هيصبح حصان جيد مرة. The farmer thought for a time. قال يفكر كده الوقت. Then decided to buy me. وقرر إن هو يشتريني. His grandson was delighted. حفيده كان مسرور جدا. My new owner was called Mr. Thorogood. اسم صعب شوية بس Thorogood يعني مع النطق يعني ما هوش صعب. نخلي بالنا بس من السبيلنج بتاعه عشان لو اضطرينا نكتبه في الامتحان. He took me to a large field. خدني إلى حقل كبير جدا. And I was given good food every day. وكنت أعطى طعام جيد كل يوم. The grandson الحفيد Willie looked after me very well. اعتنى بيا بشكل جيد جدا. When spring came لما أتى الربيع I felt strong again. شعرت أن أنا قوي مرة أخرى. And they let me pull a small carriage. وجعلوني أجر عربة صغيرة. I am pleased we bought this one. أنا سعيد إن إحنا اشترينا ده. said Mr. Thorogood. He's a good horse and not old at all. وفعلا حصان جيد ومش كبير خالص في السن. The old farmer wanted to find me a place where I could work. الراجل الفلاح الكبير أو المزارع الكبير ده أراد أن يجد لي مكان للعمل. And took me to the home of Miss Bloomfield. وأخذني إلى الآنسة بلومفيلد. She lived with her two sisters. هي عايشة مع أختين. We need a new horse. She said. احنا عايزين حصان جديد هي قالت. But this one does not look very well. الحصان ده شكله مش كويس. Look at his knees. بص على ركبتيه. بص على الركب بتاعته. لا مش عاجبني. تعالوا كده نشوف ايه اللي هيحصل. He has had a difficult past. هو بس مجرد انه مر بماضي صعب شوية. I'm sure أنا متأكد. said the farmer. طبعا هو عايز برضو يحلل بضاعته. عايز يخليه يشتغل Mr. Thorogood. But you won't find a better horse than this. مش هتلاقي حصان أجمل من ده. Try him. جربيه. If you don't like him لو ما حبيتيهوش I'll take him back. هاخده منك. رجعيهولي بتاعي يرجع لي. طبعا في الصورة هو Mr. Thorogood Miss Bloomfield وطبعا المفاجأة بقى جو جرين. هنشوف دلوقتي ايه اللي هيحصل. In the morning a young man came to take me to their home. في الصباح أتى رجل شاب يأخذني إلى البيت. طبعا البيت الجديد بقى عند
الثلاث بنات اللي هم هيشتروه. He looked at me. He was a white foot. He has a white foot and a white star on his forehead like black beauty. ده الشخص اللي جه بياخدني هو اللي بيتكلم. عنده قدم بيضاء وعنده الوايت ستار النجمة البيضاء في جبهته like black beauty زي black beauty. He said, gosh يا إلهي, I think it is black beauty. أعتقد إن ده black beauty. Do you remember me? أنت فاكرني؟ متذكرني؟ I am Joe Green. أنا جو جرين. The boy who made you ill. الولد اللي جعلك تمرض. I remembered the small boy, not this tall, strong man. أنا فاكر. طبعا هنا مش بيكلمه لكن هو بيكلمنا احنا طبعا black beauty. بيقول أنا افتكرت الولد الصغير لكن طبعا مش فاكر الراجل القوي اللي واقف قدامي دلوقتي. But I knew it was Joe. أنا عارف إن هو جو. And I was happy to see him again. وكنت سعيد إن أنا أشوفه مرة أخرى. I can see that not everyone has treated you well. أنا باين عليك قادر أشوف إني مش الكل عاملك بشكل جيد. He said, but you're a good horse. لكنك حصان جيد. We should keep you. That's for sure. لازم نحتفظ بيك ونحافظ عليك ونربيك كويس. ده طبعا أكيد لازم يحصل. Joe told the woman. قال للسيدة that I was once Squire Gordon's favorite horse. قال لها إن ده كان الحصان المفضل للسيد Squire Gordon. And when they took me for a drive ولما خدوني لركوبة يطلعوا يعني يلفوا بيه I knew they were pleased with me. كنت عارف إن هم سعداء معايا. I have lived in this happy place for a year. قعدت في البيت ده السعيد لمدة سنة. Joe is now very good at looking after me. جو خلاص بقى اتدرب وبقى جيد جدا في العناية أو مع العناية بيا. My work is easy. عملي سهل. And I feel strong. وحاسس إن أنا قوي. And healthy again. وبصحة جيدة مرة أخرى. So here my story ends. ها هنا قصتي انتهت. My troubles are over. ومشاكلي كمان انتهت. واحنا يا راجل انتهينا معاك وتعبنا والله. وتعبنا لك وتعبنا لكل الحصانة اللي في العالم كله. طيب احنا مع هنا بينتهي الجزئية دي لكن طبعا لسه جزئية الأسئلة. تعالوا كده نبدأ مع بعض إن شاء الله. عندنا شوية أسئلة زيادة شوية المرة دي. Why did Skinner wait outside a station for a train to arrive? لماذا انتظر سكينر خارج محطة القطار حتى يصل القطار؟ To take passengers طبعا عشان ياخد مسافرين from the station من المحطة to their homes إلى منازلهم. What did the family ask Skinner to do? ماذا طلبت العائلة من سكينر أن يفعل؟ To take them home with their luggage. With all their luggage. إن ياخدهم البيت أو المنزل بجميع الأمتعة الخاصة بهم اللي معاهم. Why did the daughter peer at Black Beauty outside the station? ليه البنت قعدت تحدق وتنظر كده لبلاك بيوتي خارج المحطة؟ Because she thought that beauty اعتقدت إن beauty couldn't carry the family. مش هيقدر يشيل العيلة and all their luggage وكل أمتعتهم. Number 4. Why did the daughter think that beauty couldn't carry them? ليه كانت معتقدة إن هو مش هيقدر يشيلهم؟ She thought that because beauty looked very weak. هي اعتقدت ده لأن beauty كان شكله ضعيف جدا. تمام. ننتقل question 5. What did Skinner tell the daughter? ماذا أخبر سكينر الابنة؟ قال لها إيه؟ He told her that not to worry about Black Beauty. قال لا تقلق بشأن Black Beauty. ما تلاقيش ده حصان مية. Why was Black Beauty weak? لماذا كان Black Beauty ضعيف؟ ليه؟ Because Skinner didn't give him any breakfast. بشكل عام حتى good food أصلا. لأن سكينر في اليوم ده ما اداهوش وجبة الفطار. Why didn't Black Beauty have enough energy to pull Skinner's carriage? ليه Black Beauty ما كانش عنده طاقة كافية لجر عربة سكينر؟ Because the carriage, the 4 passengers العربية طبعا نفسها والأربع ركاب and their bags والحقائب بتاعتهم were too heavy. كانوا تقال جدا عليه. Question 8. What happened when Black Beauty tried to pull the carriage up a hill? ايه اللي حصل لبلاك بيوتي لما حاول يسحب العربية على التل؟ He couldn't breathe. ما قدرش يتنفس and fell onto the ground. وسقط على الأرض. How did Beauty feel when he fell onto the ground? حس بإيه بيوتي لما وقع على الأرض؟ He felt that he was going to die. شعر إنه هيموت. Why did a vet look at Beauty أو Black Beauty?
ليه طبيب بيطري أتى ليتفحص بلاك بيوتي؟ because black beauty fell down لأنه سقط على الأرض. لا، دي felt دي مفروض fell F-E-L-L، دي مفروض fell down because black beauty أو beauty fell down F-E-L-L down on the street and he saw that black beauty needed food and rest. وجد ان black beauty محتاج راحة وطعام. طيب هي طبعا دي لو دي felt كده دي الماضي من feel F-E-E-L، الماضي منها felt والتصريف الثالث كمان felt felt. لكن fall يسقط fell وبعد كده falling، فطبعا fell دي المفروض انها F-E-L-L عشان بس نأكد تاني. طيب نكمل. number 11. Why did Skinner decide to sell beauty؟ ليه سكينر قرر انه يبيع beauty؟ because he thought، لانه اعتقد that beauty was no good if he couldn't work، ان beauty كده مش هيكون جيد بالنسبه له لو مش هيشتغل، يعني من الاخر مش هيعمل بلقمته يبقى يمشي نشوف له بيع. جميل جدا. number 12. Where did Skinner take beauty to be sold؟ اين اخذ سكينر بلاك بيوتي لكي يباع؟ to another market for horses outside London، إلى سوق للخيول خارج لندن. Where was beauty put in the market؟ فين اتوضع black beauty في السوق؟ with the horses that were old، مع الحصانة الكبيرة في السن، or ill looking أو التي تبدو مريضة. why did، لأن الحتة دي هو كان خايف زمان إنه يتحط لما راح سوق قبل كده وشاف الحصانة الكبيرة والمريضة وخاف وفكر في اللحظة دي إنه في يوم من الأيام هيكون ما بينهم ولا لأ. number 14. Why did Beauty think that nobody would buy him؟ لماذا اعتقد بلاك بيوتي إن محدش هيشتريه؟ because he was becoming old، لأنه أصبح كبير في السن. number 15. What kind of people who looked at beauty in the market؟ ما نوع الأشخاص اللي جم بيبصوا على بلاك بيوتي في السوق؟ they were very poor، كانوا فقراء جدا. جميل، لأن طبعا السعر هيكون زهيد بالنسبة لهم، فبالتالي هم دول النوعية اللي هيشتروه. Who stopped to look at black beauty in the market outside London؟ مين اللي توقف وقعد ينظر على black beauty خارج السوق اللي في لندن أو خارج سوق لندن يعني؟ An old farmer and his grandson، مزارع عجوز وحفيده. What were the names of the old farmer and his grandson؟ ما أسماء المزارع العجوز، اسم المزارع العجوز وحفيده. They were Mr. Thorogood، كان Mr. Thorogood and his grandson Willie، وحفيده Willie. What did Willie ask his grandfather to do؟ ماذا طلب ويلي من جده أن يفعل؟ to buy black beauty، أن يشتري black. Why did Willie ask his grandfather to buy beauty؟ ليه طلب ويلي من جده أن هو يشتري black beauty؟ because he looked kind، يعني كان يبدو طيبا عطوفا، and intelligent، الحصان شكله عطوف وذكي. تمام. What was the old farmer's opinion؟ ايه رأي المزارع العجوز او الكبير ده when he looked at beauty؟ when he looked at black beauty، لما نظر على black beauty او ألقى نظرة. he thought that black beauty was old and couldn't do much، هو اعتقد ان black beauty ده شخص او يعني حصان كبير في السن ولا يستطيع ان يعمل كثيرا. number 21. What did the man who took beauty to the market say to make the old farmer buy beauty؟ ماذا قال الرجل اللي أخذ black beauty عشان يبيعه في السوق إلى مستر ثورغود من الآخر يعني؟ he told the old farmer، قال للمزارع العجوز that beauty wasn't as old as he looked، إنه مش كبير في السن كما يبدو، and with a little rest، مع راحة قليلة he would be a good horse again، هيصبح حصان جيد مرة أخرى. How was Willie when his grandfather bought black beauty؟ كيف كان ويلي؟ حس بإيه ويلي لما جده اشترى black beauty؟ he was delighted، كان مسرورا. جميل، نستكمل مع بعض. 23. Where did Thorogood take beauty to؟ إلى أين أخذ Thorogood أو Thorogood beauty؟ to a large field، إلى حقل كبير. What did Mr. Thorogood give black beauty every day؟ ماذا أعطى السيد ثوروغود black beauty كل يوم؟ كان بيديله إيه كل يوم؟ good food، طعام جيد.
Who looked after Black Beauty with Mr. Thorogood? مين كان بيعتني ببلاك بيوتي مع السيد ثورغود؟ ويلي اللي هو حفيده his grandson. How did Beauty feel when spring came? كيف كان يشعر بيوتي عندما جاء الربيع أو فصل الربيع؟ He felt strong again. شعر بالقوة مرة أخرى. جميل. Number 27. How was Mr. Thorogood when he took Beauty for a drive? كيف كان السيد ثورغود عندما امتطى بيوتي؟ He was pleased. كان سعيد جدا to buy him إنه اشتراه. And said that Beauty was not old at all. وقال إن فعلا بيوتي مش عجوز خالص مطلقا زي ما احنا بنقول. 28. Why did Mr. Thorogood take Beauty to the home of Miss Bloomfield? لماذا أخذوا إلى منزل الآنسة بلومفيلد؟ Because he wanted to find Beauty a place where he could work. لأنه أراد أن يجد مكان لبيوتي لكي يستطيع أن يعمل. عايز يجيب له مكان أو شغل يعني. Who did Miss Bloomfield live with? مع من تعيش السيدة أو الآنسة بمعنى أصح بلومفيلد؟ She lived with her two sisters. كانت تعيش مع أختيها. What did Miss Bloomfield need? إلى ما كانت تحتاج السيدة أو الآنسة بلومفيلد؟ She needed a new horse. كانت تحتاج لحصان جيد وجديد طبعا. جديد. Number 31. Did Miss Bloomfield like Beauty at first? هل حبته في الأول؟ Why and why not? Or why not? ليه أو ليه لأ؟ هل هي كانت يعني معجبة بيه أو حبته ولا لأ؟ No, because his knees were damaged. لأ، لأن كانت ركبتاه كانت يعني زي ما احنا بنقول كان فيها إصابة أو كانت تلفانة زي ما احنا بنقول كان بها تلف يعني. جميل جدا. 32. Why did Joe Green know Beauty when he looked at him? ليه جو جرين عرف بيوتي عندما نظر إليه؟ عرفه إزاي؟ Because Beauty didn't change. لأنه ما اتغيرش. He still had a white foot. ما زال عنده القدم البيضاء and a white star on his forehead. والنجمة البيضاء على جبهته. Why didn't Beauty know Joe Green? لماذا لم يعرف بيوتي جو جرين؟ العكس بقى حصل. Because he became a tall, strong man. لأنه أصبح رجل قوي وطويل. What did Joe Green notice when he saw Black Beauty? ماذا لاحظ جو جرين عندما رأى؟ طبعا لاحظ إن هو تعامل معاملة سيئة عند بعض الناس. He saw that most people إن معظم أو أغلب الناس had treated Beauty badly. عملت Black Beauty بطريقة سيئة. جميل. مع 34 35 و 36 إن شاء الله لغاية 38. What did Joe Green tell Miss Bloomfield and her sisters about Beauty? ماذا أخبر جو جرين السيدة بلومفيلد وأخواتها عن بيوتي؟ He told them that Beauty was Squire Gordon's favorite horse. إن بيوتي ده كان حصان Squire Gordon المفضل. How was Beauty's work at Miss Bloomfield's home? How was Beauty's work at Miss Bloomfield's home? كيف كان عمل بلاك بيوتي في منزل الآنسة بلومفيلد؟ It was easy. كان سهلا. How many years did Black Beauty live at Bloomfield's home? كم عدد السنوات اللي عاشها Black Beauty في منزل بلومفيلد؟ For a year. لمدة عام. How did Black Beauty feel at the end? كيف شعر Black Beauty في النهاية؟ وخلي بالنا من السؤال ده مهم جدا جدا جدا. حاجتين. He felt strong and healthy again. حس إنه قوي وبصحة جيدة مرة أخرى. And his troubles ended. ومشاكله قد انتهت. واحنا مع السؤال 38 ده بتكون فعلا كلنا كمان مشاكلنا انتهت مع بلاك بيوتي. جميل. يا ريت ما ننساش لايك وشير وما نحرمش الغير. يا ريت كمان ما ننساش نسيب اسئلتنا لو في عندنا اي اسئله على هاشتاج إيزي انجليزي على فيسبوك. كان معكم مستر طه البنا من قناه إيزي انجليزي. اتمنى ان يا رب ان انا اكون ساعدتكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.